السلام عليكم الخوت، مبروك عواشركم. اليوم ان شاء الله فيديو غيكون جديد ان شاء الله باذن الله. قررنا باش ناخذ خروف ديال العيد ان شاء الله باذن الله. المهم الخوت، حنا راه ما عارفينش، نمشيو نتبعوا لواحد السيد مسلم هو اللي غيعاوننا باش ناخذ حولي، الله يجازيه بالخير. المهم الخوت، ما نطولوش عليكم بزاف، نهضروا. الحواله ديالهم راه ماشي بحال الحواله ديال المغرب، ما عندهمش الصراده، عندهم المرقد ديالهم، مرقد شاندونغري، على المنطقة اللي ساكنين فيها حنا، المقاطعة اللي فيها حنا شاندونغ. المهم نشوف الحواله ديالهم كيفاش دايرين، وخليكم معنا الخوت نشوفوا الاثمنه وكيفاش دايرة القضية هنايا. صراحة حنا فرحانين حيتاش هيكتاب لينا ان شاء الله باذن الله اننا نعيشوا العيد الكبير هنايا في الصين ونشوفوا التقاليد ديالهم. وراك تكون نتوما تما الخوت، خليكم معنا نعيشكم معنا كلشي ان شاء الله باذن الله. 保持直行，所有车道均可通行。 دابا راه جينا دابا الزريبه هنا اخوت، عندهم كيعيدوا من العجاج بزاف، كاين غير جوج دكور هنايا، الثمن ديالهم مزيان. المهم ديك 1500 درهم بحال هكاك. ها هو كاين واحد هنا، كاين هذا، كاين واحد لا انت وناضين هذوك شباب هذوك. والله انا عندهم البقر. هاد الذكر هذا شو داش تبارك الله، هذا قبل قرون فرطاس كان مقدر. تبارك الله تبارك الله الخوت، تبارك الله. شوف واحد الصغيورين، هانتوما الخوت، اللهم بارك وليدات. ها واحد جدي، ها واحد جدي، شو واحد جدي جا المون الخوت. ايه كلشي ما كيعرفش كلشي. هذا شنو كلشي بالشينوي؟ نسيت نسيت اصاحبي، نسيت الصاحب. 你敢拍吗？怎样？ قر بقيرات تبارك الله، اللهم بارك. ايه هما اللي كيذبحوا، هاي ذبحوا هذا الحولي ما شي قرا في الجامع. ها هو دابا الحولي، دابا غادي يودع. هادو هما كاين العمليات. باي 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 باي. المهم الخوت، الغرض سنين الحولي الحمد لله والشكر لله. واخا الحواله عندهم الخوت قلال كيعدوا بحوليات وكاملين مقرطين. المهم الخوت، حنا غنتحركوا دابا. هاي قردوه يديروا داكشي كامل. 有闯红灯和违法拍照。 我们也见了嘛，是大家子，俺们 المهم الخوت، وصلنا على خير دابا. وصلنا للنهاية ديال الفيديو ديال اليوم. الحواله الخوت هنايا بالنسبة للاثمنه، اثمنه مناسبة شوية، ماشي بحال في المغرب. اكبر حولي لقيناه داير بشي كبير تبارك الله، مليح ديال بصح، وازن داير بشي 2800 كوا، يعني 3900 درهم مغربية، 3850 بحال هكا. ولكن راه حولي الخوت زوين، حولي ديال بصح، يعني اللي غيكون واصل دابا في المغرب شي 8000 9000 درهم بحال هكا. المهم بالنسبة للحواله الخوت هنايا ما عندهمش الحواله بزاف، تيعيدوا على الحوليات. ولقينا واحد الحواله صراحة زوينين، ولكن ما عندهمش الدياله، وسمعنا باللي ما كاين ما جايزينش في العيد. داكشي علاش قررنا اننا ناخذوا واحد بالدياله، واخا ماشي هو الاختيار ديالنا، ولكن بالدياله قلنا زعما باش، حيت هذيك الاضحية حنا هداية غنهديو الله سبحانه وتعالى، يعني بغينا يكونوا فيها كاع الشروط. ايوا هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين الخوت. ايوا عواشركم مبروكه الخوت، صباح الدروكه، عواشركم مبروكه زاهيه، عواشر الخوت زاهيه في الشينوا. المهم الخوت، واحد سبحان الله، هذا بفضل من ربي وحق الله، وخا الصاد هذا والحرارة سميتو، هذا فضل من الله. كنا جمعنا شي بركة، هذيك البركة شنو درنا بها يوسف؟ هذيك البركة اللي عندنا هي اللي جابت لنا سبحان الله جدف عبار داكشي، هذاك مقدر من عند الله سبحانه وتعالى. المهم ما نطولوش عليكم بزاف الخوت، نتلاقاو في فيديو جديد. Goodbye and see you، نتلاحوا. عواشركم مبروك 15 دروك، يلاه.